لو انت من رواد اليوتيوب او لو مش من رواده حتى، هتلاقي ان اكتر الفيديوهات مشاهده اي فيديو مكتوب عليه كلمه فضيحه، مش مهم جواه ايه. ان شاء الله حتى لو قطه بتنونو هيكتب لك فضيحه قطه المعادي. ايه بقى السبب العلمي لميل الانسان لنشر او سماع الفضيحه؟ بعد دراسات طويله استنتجت حاجتين. اول حاجه ان الانسان بيميل بطبعه لاكتشاف كل ما هو غامض، عشان كده يحب يسمع اي حاجه غامضه. طب الانسان بيحب ينشر ليه الفضايح؟ عشان بيحس بنفسه انه عمل حاجه وانه صاحب سبق في اي حاجه والانظار تبقى عليه. دي تحليلاتي انا العبد لله ام حسين. طب بالذمه مش 70 80 90% كمان من كلامنا وبوستاتنا وتليفوناتنا وحواراتنا يا غيبه يا نميمه يا فضايح بنعيد ونزيد فيها، وكل مره نختف فيها او نتكلم عن حد او غيره لازم نوجد له مبرر؟ لا، انا بقول رايي عادي جدا وهقوله في وشه كمان، دي مش غيبه ولا حاجه. مش ده اللي احنا بنقوله؟ او تشتم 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 ويقول لك يا عم حرام كده، تقول لا الا من ظلم. واللي يضحك تلاقي بوست مثلا واحده لابسه لبس فاضح وتلاقي اللي مشيره كاتب عليه استغفر الله العظيم. هو ده الفن؟ توب علينا يا رب. ويبقى مقتنع 100% ان اللي عمله ده حق، والساكت عن الحق شيطان اخرس. لا، سميها فضايح والنبي. ما بتعرفش تستر، غيبه، نميمه، لكن ما تقولش حق ابدا. مش كده ولا ايه؟ مذاكره كويس ولا مش مذاكره؟ انا دلوقتي في قصه ان حاسه ان في اسامي ممكن، يعني عايزه بقى دقه فظيعه في الفصل ما بينهم. هو الاول قبل ما نتكلم على الفتح في حته مهمه عايز الفت انتباه الناس ليها، اللي هي الشهاده الاول. ان احنا لو انت فهمت معنى كلمه شهاده عمرك ما هتعمل كل البلاوي اللي بتتعمل دي. يعني ايه بقى؟ خلينا الاول ناخد جوله كده في الكتب السماويه عن الشهاده وبعد كده نبدا نفصل فيها. تمام. في التوراه لا تشهد على قريبك شهاده زور. آية تانية لأن معاصينا كثرت أمامك وخطايانا تشهد علينا، لأن الخطايا تيجي تشهد يوم القيامة. لأن معاصينا معنا وآثامنا تعرفنا. الشاهد الأمين لن يكذب والشاهد الزور يتفوه بالكذب. في الإنجيل الذي كان من البدء، الذي سمعناه، الذي رأيناه بعيوننا، الذي شاهدناه ولمسته أيدينا. لأن من القلب تخرج أفكار شريرة، قتل، زنا، فسق، شهادة زور وتجديف. في القرآن لولا أن جاءوا عليه بأربعة شهداء. آية تانية عالم الغيب والشهادة الكبير متعال. في غيب، في شهادة، شهادة الظاهر والغيب الغير مرئي. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا. طبعا كلمة شهادة اتغيرت شهداء دلوقتي مع الموروث وبقت الشهداء يعني ميتين معايا. المهم والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. طيب هنقف شوية كده، يعني إيه شهادة أصلا؟ كلمة شهادة جاية من شهدة، إنسان شاهد شيء. وبالتالي عارفة الفرق يا سارة ما بين شهادة الزور وقول الزور؟ لا طبعا. طيب شهادة الزور ان انا في محكمة اقول انا شهدت بان فلان عمل كذا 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 وهو ما يكونش عمله وما شفتهاش بعيني ولا سمعته بودني معايا ولا لمسه مثلا بايدي، خلاص كده دي شهادة زور في محكمة. ودي طبعا عارفين عقوبتها وذنبها عامل ازاي. في بقى حاجة بنفس الدرجة من السوء ولكنها في المجتمع بقى، اللي هي قول الزور. انك تقول فلان عمل حاجة وانت ما شفتوش بعينيك بيعملها، سمعت على النت. يعني مثلا هديكي مثال كده، خبر في جريدة الخبر ان اتقبض على فلان بتهمة كذا. سؤال مهم بقى، انت شفته بيتقبض عليه؟ لو طلعت تقول الحق فلان اتقبض عليه، ده قول زور. يعني ايه؟ ما هي اخبار مش كل الناس بتشوف الخبر بعينها ابدا. انتبهي، اللي كتب الخبر ده هو اللي شافه فكتبه، انت لو ما شفتوش ما تتكلمش عليه. تخيلي بقى. يا للدرجه دي؟ طبعا عشان اللي خارب المجتمع كله. الفضائيات المفروض تقفل، يعني هي دي مجرد وسيله. بغض النظر بقى. لا مش كده، يعني دي وسيله نقل. طب ما دي مصيبه، ما هو ده اللي خارب الدنيا وده اللي بيلخبط الدنيا كلها في بعضها اساسا. وبالتالي الناس مش مدركه. يعني شوفي الحاجات الخطيره دي اللي في ديننا. انت طالما صليت بتصوم وتزكي فاكر نفسك عملت الدين. لا يا حبيبي، فوق في بلاوي بتعملها وانت مش واخد بالك. انا النهارده مثلا هديكي مثال تاني.
واحد النهارده ضرب فلان خلاص، وانا ما اعرفش من الصوره هو مين، اقوم طالع قايل كذا بيضرب، واحط اي اسم بقى على حسب تيار السياسي عامل ازاي، بحط العكس على طول. انت شفته واتاكدت ان هو كذا وبيعمل، لا ده قول زور. وبالتالي احنا عايشين في قول زور كتير جدا ومحدش منتبه هو بيعمل ايه. طب لا، اصل دي موضوع كبير جدا. كبير طبعا. فكره الصحافه وفكره الاعلام، الفكره بتاعت ان نقل معلومه، ما هو مش كل صحفي لازم مراسل نازل بجيب من نفسي المعلومه. طيب ركزي معايا كده. مش في آية بتقول، وركزي فيها كويس قوي، يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم رجل بنبأ فاسق بنبأ. ليه ربنا قال على اللي بينقل الخبر فاسق؟ خلي بالك كده. لأنك مجرد ما تتكلم على حد فسق أصلا، ونبأ يعني بتتكلم على حد بيعمل حاجة. ما قالش إذا جاءكم رجل بنبأ فتبينوا، وده كان صحابي على فكرة. طب معلش ممكن ليه ما تتفهمش؟ يبقى اللي انا اقصده ايه بقى؟ الجهات الاعلاميه عشان تخرج من الفسق تكون جايبه صور وبتتكلم بصوره، تطلع تتكلم كده من غير ما تكون شفت بعينيك، انت حر، انت وقعت فيها. طب ثانيه واحده، قصه فاسق بنبأ دي، ما هو ممكن انا مثلا فهمتها ان لو جاء حد معروف عنه الفسق وجاب نبأ ربنا مش هيخليك تحكم على حد انه فاسق ابدا. ايه رايك بقى؟ عشان دي حلقه الحكم الا لله. شفتي؟ مفيش مخلوق كلمة فاسق في القرآن معناها لم ينفذ أوامر الله. فسق عن أمر ربه، مش الفاسق اللي في الموروث بتاعتنا، لا. يعني ربنا بيقول لا إكراه في الدين، أكرهت ابنك أنت فاسق دلوقتي، لأنك فسقت عن أمر الإكراه، عن أمر لا إكراه. معايا؟ ربنا بيقول قولوا للناس حسنا. انتبهي، أنت بتقول على حد كلام سلبي، ده فسوق عن أمر الله، فسميها بأساميها. معايا؟ بنعرف أخبارنا إزاي؟ بصفة عامة. سؤال مهم، تعرفي ليه اصلا؟ انت في الدنيا في اختبار، كمعلومة كثقافة. انتبهي بقى، انت في لجنة اختبار وفي طلاب حواليكي بيحلوا، ليه تعرفي ده بيعمل ايه؟ ما تركزي في اختبارك. لا مش قصة ده يعمل ايه، الثقافة في امريكا حصل كذا، بحث فلاني عن كذا كذا كذا، عايز اعرف المعلومة. ركزي معايا كده. انا هنا بتكلم عن الكلام على الاخرين، مش ابحاث علمية وتطورات والكلام ده. بتكلم ان انا اطلع اقول فلان بيعمل كذا، اللي هي الحاجات اللي بتخرب المجتمع. فاهم اقصد ايه؟ ان انا ما اطلعش اقول فلان طلع سارق، فلان طلع كذا، ده في حد ذاته قول زور لو انا ما كنت شفته بعينيا. هديكي مثال تاني. سيدنا عمر بن الخطاب مره، سيدنا عمر بن الخطاب ماشي تمام، ماشي في الشارع، لقى فلان بيزني مع واحده، فدخل على سيدنا علي. سيدنا علي كان قاضي، وكان معاه مجموعه من الصحابه، قام قال لهم ما رايكم اذا راى امير المؤمنين رجل وامراه على زنا؟ هب سيدنا علي وقال له لو ذكرت اسميهما تصبح ساقط شهادة، وتصبح تقريبا تسقط شهادتك، ويطبق عليك حد القذف، ولا يبايعك المسلمين تقريبا. سيدنا عمر قال له لو قلت اسمهم تصبح ساقط شهادة ويطبق عليك حد القذف لو قلت اسمه بس. تخيلي، ده الدين. فاحنا بنعبد مين؟ ليه ربنا قال ان الشخص اللي بيزني نجيب 4 شهود شافوه بعينيهم؟ عشان ربنا يريد الستر، ما يريدش الفضيحة. فبالتالي بقى ما تجيبليش صور وتطلعها على الانترنت وتقول لي بعمل الدين. دين مين بقى؟ ده دينك انت. عشان كده انا اقر البيت الشعر اللي قاله الشاعر، دين ابوك واسمه ايه؟ ده دين مين ده بجد؟ ايه تقول لي دين مين ده؟ وتقول لي بعمل الدين. لا مش بعمل الدين، ده دين الاباء والاجداد، ده دين حمية الجاهليه، ده مش دين ده خالص. دين الفتح ده مش دين ربنا، مفيش الكلام ده خالص. يعني دكتور احمد مثلا، اصل دي بالفعل انا حاسه ان الكلام ده يقوم بلاد ويقعن بلاد، بمعنى ان الوطني الواحد كان مقوم برامج على كل السلبيات اللي بتتعمل في الدوله نتيجه ماليش دعوه اتكلم في سلبيه، حاجات سيئه كتيره جدا بتحصل. ساره اسمعيني، انا اتكلم في سلبيه في المجتمع، ما اقولش مين اللي عاملها، ما اقولش اسم حد، حتى لو الحد ده معروف مثلا، ما اقولش اسم حد خالص، وزراء، حاجه شخصيه عامه، ما اقولش اسم حد. اقول يا جماعه ينفع مثلا في الوزاره حاجه تتعمل كذا، ما المفروض يحصل كذا كذا كذا. وبعدين انتبهي، انا في الاعلام دوري خطا ان انا انتقد، خطا ان انا اركز على السلبيات. في قاعده هقولها تاني، ما تركز عليه يزداد ويكثر، وما تقاومه يزداد اكثر. انتبهي كده، لو انا طلعت مشكله فلان اللي عاملها ده في الاعلام، انا عملت ايه؟
اولا اشعلت الضغينه من الناس ضده، لا، انا مش شرط. بفسد في الارض دلوقتي. مش ده اللي شرط. بيحصل، وهيبداوا يتريقوا عليه ويبداوا يتكلموا عليه. لا طب بس في انتبهي بقى. ساعات انه بيحصل يعني فعلا خليني احنا. اكمل كلامي. ماشي. انتبهي كده. انا بقى عاوز اقدم حاجه مفيده، اصلاح. مم. اقول حصل في الوزاره كذا كذا كذا، انا شايفه من وجهه نظري الصح كذا كذا كذا، واستضيف ناس تقول 4 5 حلول، مم. مش تقعد تقطع في السلبيات وتفضحها وتقشرها وتوضحها. صح، لا، هي المهم أنا ان عاوز الهدف أصلح. ايه من ان انت جايب أيوة. الشيء السلبي انا ده. عاوز اصلح مش عاوز افسد. يعني هديكي مثال، مثلا العالم الغربي النهارده وزير اتمسك بفساد، مم. حلو كده. شوفي التناول التلفزيون الغربي ده، علماء نفس قاعدين الحاجات اللي بتضر بيمسكوها كويس قوي. التلفزيون الغربي يطلع يقول الحمد لله احنا لا نسمح بالفساد، احنا دولتنا دولة فيها عدل وفيها حق، النهارده في وزير فسد وخد حقه، تقوم الناس تتشحن بوزيتيف وتطمن. حلو كده. مم. عندنا في مصر بقى شايفين الفساد، الدولة البايظة، فوزير مرتشي وعمل كذا واتقبض عليه، الله اعلم في من غيره تاني، يدمر الناس، يدمر نفسيتهم. مم. فحتى تناول الخبر في تناول مصلح وتناول مفسد. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي قد اتجاوز اذا كان شخص في بوزيشن عام والناس كلها عارفاه، خلاص هو كده كده ما اتعرف، لكن ما اقعدش الف واعجن فيها بقى. انا بتكلم في الفعل، انسى الشخص خالص. فهمت اقصد ايه؟ عشان ما بقاش بعمل نميمه وغيبه والكلام ده. انا بتكلم انا دلوقتي دوري هو الاعلام دوره ايه؟ ما هي دي المشكله اللي بعض الناس في الاعلاميين واقعين فيها. احنا عندنا في الاعلام لما كنا بندرب بعض الناس في الاعلاميين يقول لك لو قلت فلان ضرب كلب ده مش خبر، لكن كلب عض فلان ده خبر. بالظبط. طب انا استفدت ايه بقى لما هو عارف؟ استفدت ايه يعني؟ أصلاً. فالنهارده لو جبت في الاعلام مستحيل يطلع زوج وزوجه عايشين سعداء، لان بالنسبه له ده مش خبر. لكن جبت زوجه موتت جوزها ده خبر بالنسبه له، فده افساد ومش واخد باله. فعاوزين نصلح المنظومه اللي جايه لنا من بره دي. معلش يا اعلاميين ما تزعلوش مني، فاهم قصدي؟ لا احنا هنكمل الموضوع بس بعد الفاصل. ناخد فاصل ونرجع تاني. بنتكلم النهارده عن الستر والشهاده، وقبل الفاصل كنا اثرنا موضوع الاعلام. انا ليه بس سؤالي يا دكتور في الموضوع ده، فعلا الواحد عايز حتى يعرف عشان لما يجي يطبق في شغله. من كتر ما بنجيب مثلا كلام، اكيد بنجيب كلام وفعلا بيأثر على الناس بصوره سلبيه، انا ما انكرش حاجه زي كده، والناس بتقول بقى كفايه نكد وكفايه دي، ودي فعلا حاجه نفسيه اكيد بتأثر على الواحد حتى قبل ما تأثر على الناس. لكن الواحد لما بيعملها بنيه ايه؟ يعني فعلا اخر مثلا 3 شهور عملنا انجاز ب1,000,000 جنيه، استبراد ب1,000,000 جنيه، وعملنا انجاز في حاجات كتيره جدا، فكان ده الهدف من ان انا بنشر الصوره السيئه. حلو قوي. دي نيه سليمه، ولكن النيه السليمه لا تصلح العمل الفاسد. بمعنى انا نيتي سليمه، ركزي معايا كده. انا نيتي سليمه، ابني تعبان، اخدت الدواء من الدكتور، قلت لسه هديله معلقه، هديله بتاع كلها، هيقوم ميت ابني، ونيه سليمه. انا شايف ان كده ده افساد عام للمجتمع، لكن صلحت نقط فيه. انا صلحت. انا طلعت مثلا عشوائيه في التلفزيون وركزت عليها، اللي بركز عليه بيزيد، بيبدا يتفاقم في المجتمع، وبيخلي ملايين اللي بيتفرجوا عليا يتصد نفسهم وطاقتهم تبقى سلبيه، يقوم كل المجتمع طاقته تبقى سلبيه، وحد يجي يتبرع ويصلح دي والباقي كله لخبط. طب ليه؟ صح، دي برضه وجهه نظر، بس مقتنعه بيها. بس ثانيا ببدا ابرمج كل العشوائيات التانيين ان لازم بقى حد من بره غير الله هو اللي يجي ينقذنا. طب انا اعمل ايه بقى؟ انا انزل في مجتمع ممكن يكون فيه عشوائيات، ابرز الناس اللي اعتمدوا على نفسهم وركزوا على حياتهم وقدروا يحولوا حياتهم لجنه، وابرزهم عشان اللي يتفرج عليا كله يقلد، يبقى كلهم يبقوا كويسين. هي دي فكره بس مش موجوده اصلا بالبساطه دي. انا اوجدها بقى، انك توجد الشخص اللي عاش في العشوائيات ونجح. لا، في 500,000 قصه ممكن اجيب لك، بنشوفهم في مركز كتير. 500,000 قصه من كل حته في الدنيا، لو عملنا اعلان بس كده. يا دكتور احمد مثلا مجاري ضربه وحاجه بشعه، فلازم المسؤول بيسمع فبيروح يصلح. طيب انتبهي كده، هو المسؤول معلش لازم عشان يسمع للاسف كده من التلفزيون. للاسف ده اللي بيحصل. لا بالعكس، والله يعني سوري بقول، يعني فعلا الاعلام اول ما تجيب المسؤول على التليفون بيبقى حاسس بقى كده لازم اخد اكشن بدل ما اتفضح. انتبهي كده، بدل ما اتفضح فعلا. حلو قوي. انتبهي بقى، انا هعمل بالطريقه دي، يبقى انا اقوم متكلم المسؤول على الهوا اقول له في كذا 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 كذا، حور رد فعلك، ما طلعش البلاوي، اقول له هننزل بعد 4 5 ايام هنصور النتيجه، هو عارف البلاوي مش لازم اطلعها للناس، انا بعرفه قدام الناس اهو. يبقى انا بس بتحايل على الموضوع،
يا سياده المسؤول انت مسؤول عن كذا كذا كذا، احنا سمعنا ان في مشاكل اكيد انت عارفها عن قريه كذا، احنا نازلين كمان اسبوع نصور. بس كده يبقى انت حققت الهدف من غير ما تنشري البلاوي للناس. لان هنديكي مثال بسيط، حته ما تركز عليه يزداد ويكثر خطيره جدا. بمعنى انت عارفه الحبوب اللي بتطلع في الوش حب الشباب علميا المفروض ياخد له 6 شهور لسنه ويختفي. اللي بيقعد يبص عليه في المرايه ويركز عليه بيزيد وممكن يقعد 25 سنه بسبب التركيز بس. يعني لو مفيش اختراع مرايات الحبوب تروح لوحدها، تخيلي. فانتبهي كده. هديكي مثال تاني في قصه ماعز، ودي قصه دينيه رائعه الرقي. ماعز ده زنى، وبعدين بعد ما زنى التأنيب بدأ ياكل فيه وياكل فيه وياكل فيه بصورة رهيبة جدا. فاشتكى لواحد صاحبه اسمه هزال. فهزال قال له لازم تروح للنبي وتقول انك عملت كذا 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 عشان يطبق عليك الحد. خلي بالك ده مش من الدين، هو لو تاب خلاص بينه وبين ربنا. فهزال هو اللي اقترح على ماعز يعمل كده. فماعز راح للنبي عليه الصلاة والسلام وقال له واعترف. فالنبي لما ماعز اعترف طبق عليه الحد. فبعد كده النبي سأل مين اللي قال له يعمل كده؟ قالوا له هزال. راح جايب هزال، وبص النبي قال لهزال ايه على واحد بيزني. قال له يا هزال لو سترته بثوبك كان خيرا لك مما صنعت به. يا سبحان الله. شفتي بقى؟ لان ديننا اصلا دين ستر. انت شهدت استر بقى، صلحه، علمه. عشان كده في مقولة بيقولوها الفقهاء زمان قالها الفضيل بن عياض: المؤمن يستر وينصح والفاجر يهتك ويعير. انتبهي بقى، آية المنافق 3، وفي حديث ثاني من آية المنافق إذا خاصم فجر. الفجر هو نشر البلاوي بتاعت الأشخاص. أنا مخاصمك سياسيا أو مخاصمك في المجتمع، أبدأ من فجري أطلع بلاويك. عشان كده خدوها قاعدة نفسية بقى، وأنا بقولها لكم متحملها قدام ربنا يوم القيامة. لا يمكن إنسان ينشر فضيحة إنسان إلا لو كان منافق. قولي لي ليه؟ ليه؟ لأن لو مش منافق هو في حد لا يذنب؟ في حد في الدنيا ما بيذنبش؟ لا طبعا. أنا أذنب صح؟ وبالتالي أنا مرضاش حد يفضحني، وأنا أقر إني مذنب، مش هنافق أقول لأ. ولأني أقر إن أنا مذنب فأنا لا يمكن أفضح حد بيذنب، لأن مش هرضى تحصل لي. المؤمن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. المنافق اللي بيطلع يعمل لي فيها إن هو تقي وصالح، لقى حد بيذنب يطلع يفضحه بمنتهى القوة، لأنه بينافق، بيبين الناس إن هو صالح، هو من بره بيعمل بلاوي. فبالتالي خدوها قاعدة تاني أنا مسؤول عنها قدام ربنا: لا يمكن إنسان يفضح إلا المنافق. عشان كده ربنا قال: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من خلي بالك نفهمها بقى، عايزين أيوة بقى. مش احنا قلنا في حلقة من الحلقات ربنا أنزل الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. انتبهي بقى، اللي في قلبه زيغ عاوز يعمل فتنة، فبيعمل ايه؟ يقوم ماسك في حتة إلا من ظلم، وبسبب إلا من ظلم ينسف كل الآيات التانية، آيات الغيبة والنميمة والهمز واللمز، قال يعني ظلم يعني. طب انتبهي كده، لا يحب الله الجهر بالسوء، يعني أنا شفت حد بيعمل سوء لا أجهر به نهائي. ربنا ما بيحبش كده. حلو كده؟ واحدة مثلا بتعمل ذنب، ولا واحدة بتعمل كذا، ولا واحدة لابسة كذا، ده يعتبر سوء من وجهة نظرك خلاص؟ تطلعها ده جهر بالسوء لو بتعبد ربنا صح بقى. طب انتبهي، إلا من ظلم معناها إيه؟ أنا الجهر على فكرة معناها إنك بلغت أكتر من 2. يعني لو شخص واحد ده مش جهر، بلغت 2 ففوق ده جهر، لأن في الإسلام الجماعة من 2 مش من 1. في اللغة العربية جماعة من 3. حلو كده؟ الهدف من الواحد، يعني لو واحد يبقى حلال دي غيبة بقى. ما انتبهي، أنا بتكلم عن الجهر دلوقتي. الغيبة أصلا حرام. لكن أنا بتكلم، ربنا بيتكلم على الجهر. إن أنا بقول لا يحب الله الجهر بالسوء إلا من ظلم. فالجهر معناها إيه؟ إني بقول 2 فأنا فوق. تمام. خلاص كده؟ طيب إلا من ظلم معناها إيه؟ إن أنا أكيد لو أنا مظلوم هحتاج أجهر، فهكلم ضابط شرطة ومعاه حد بيكتب ففي أكتر من 2 فده جهر. فقال لك لا، أنت مظلوم فالجهر ده بالنسبة لك حلال.
لانك رايح تاخد حقك. للمختص المسؤول فقط. ايوه، مش لعامة للي الشعب. هيجيب لك حقك لانك مظلوم. خبر. لو ربنا قال لا يحب الله الجهر بالسوء والايه وقفت، كان المظلوم ما ينفعش يجهر الاثنين. فهمت اقصد ايه؟ فالقران دقيق، وبالتالي ده جهر، فمش هينفع يقولها. لا، ده انت رايح اسم شرطه في 4 قاعدين، في ضابط ومحامي ووكيل نيابه وكلام ده، لازم يعرف. فانت لانك مظلوم من حقك تجهر للي يجيب لك حقك، مش للناس بنيه طب مثلا في الفتنه. الخلافات الزوجيه اللي فيها حكم من اهلي وحكم من اهلها، طب ما دي بيبقى قاعدين كذا حد. حلو، ما هو لا، حكم من اهله وحكم من اهلها. انتبهي كده، ده بتكلم على الاصلاح، مش بتكلم على المصايب. يعني انا رايح النهارده بجيب حكم من اهلي، مش لازم ابويا ولا امي. ده انا بنصح الناس بالله عليكم، اوعى تجيب حكم من اهلك اب ولا ام، هات حكم من عيلتك بس حد واعي دارس متخصص. وخلي بالك كلمه من اهلك مش لازم يكون من عيلتك، ممكن يكون معناها من طرفك. بالظبط. يعني عالم تعرفه ولا متخصص سيكولوجي ولا رجل دين حد تعرفه، واثق فيه. حد عالم تعرفه. انت من جهتك تجيبه، وهي تجيب حد من جهتها هي. بالزبط. عشان ما تقولش انت اللي جايب الشخص ده. كل واحد بيقعد يحكي عن مشاكله. لا بقى، وبعدين نقعد نتكلم احنا واصلين لايه من غير ما افضح التاني قدام الاخر. وبعدين ابدا اشوف نعمل ايه. طيب انتبهي بقى، هو في كلام كده من غير فضايح، يعني طبعا. بيحكي عن مشكله ومشكله فظيعه، وطبعا بقى بالمفاهيم بتاعتنا العاديه، ده اهني، ده ثبت كذا، ده انا بتدرج. بقول لو ينفع اتكلم على الموضوع من بره وعايزين نكون كويسين مرتاحين نعمل ايه، ده احسن. ولكن في بعض انواع المشاكل لازم اذكر الواقعه. بالظبط. يبقى وانا بذكر الواقعه اكيد انا اللي جايبه ده واثق فيه، مش هيطلع يفشي سري. ولو طلع افشي سره تبقى مصيبه، يبقى هو انسان غير اهل الثقه، ولا يقبل شهادته في المحاكم اصلا. معايا؟ نقطة بسيطة كده في الموضوع ده، يعني المفروض بقى يبقى حكم واحد، ولا اصل تلاقي مثلا تجيب ايه جدتها وخالتها وكذا كذا؟ فضيحة كده، واحد بس انا اجيبه من طرفي، واحد بس تجيبه من طرفها، خلاص. وربنا قال لها بقى ان يريد اصلاحا يوفق الله بينهما. ويريد هنا خلي بالك بقى، طالما جينا فيها يريد ما قالش هما اي اتنين. يعني لو الحكم من اهلي وهي عاوزين اصلاح، ان شاء الله الرحمن ربنا هيوفقنا. لو هي والحكم اللي من اهلها يريد اصلاح، ان شاء الله ربنا هيوفقنا. المهم اي اتنين. حتى يقال كده ان سيدنا عمر ارسل اتنين لاصلاح بين زوجين، فرجعوا قالوا لهم ما ينفعش، قال لهم يبقى انتم ما كنتوش عايزين اصلاح، لان ربنا قال ان يريد اصلاحا يوفق الله بينهم، يبقى انتم فيكم مشكله. معايا؟ وبالتالي شوف اللي بيفقه الدين بتحس ان الدنيا بقت بسيطه وسهله. بسيطه بسيطه، ده اسمه كلام. بسيطه للي بيطبق، للي كان موهوم بقى انه عايش صح، سوري يعني، وحاطط اسماء سلبيه وفجاه اسماء ايجابيه زينها له الشيطان وفاكر نفسه صح، هيترجى لما يسمع الكلام ده. هيدرك بقى انك قدامك شغل كتير، بدل ما تشغل نفسك بالباطل اشغلها بالحق بقى. اعرف ان عندك شغل كتير، يوم القيامه يوم عصيب، وبالتالي ويوم ممتع للي بيطبق وعصيب اللي مش بيطبق. وبالتالي انا دلوقتي عاوزك تبقى ايه لما تسميها باساميها؟ هتدخل جنه الارض قبل ان تدخل جنه السماء. طب تدريب عملي ازاي نعود نفسنا على الستر، وازاي نعود نفسنا على الشهاده؟ اول حاجه لساني وهل يكب الناس في النار. لساني، ايدي على الفيسبوك لا تعمل شير ولا تتكلم على حاجه الا لما اكون شفتها بعينيا. ادي واحد. اتنين، لو كنت شفتها بعينيا وفيها فضيحه، الستر باخد عليها ثواب اعلى. حلو كده؟ يبقى هستر واروح انصح، لان انا هدفي الاصلاح مش هدفي الافساد ولا الفتنه. والفتنه عند ربنا اشد من القتل. يعني اللي بينشر فساد للناس وفضايحهم ده عند ربنا يتهزم اكتر من القتل. نقطه مهمه قوي نسينا نقول فيها حاجه مهمه جدا. ساعات مثلا بيبقى في طرفين، خاصه لو حاجات سياسيه، فالطرف ده بيقول جايب حاجات بيدافع عن الطرف بتاعه، الطرف الثاني مش مساله بقى ان هو هيشتم الطرف، انا مش بتكلم في النقطه دي خالص، ان هو عايز يدافع عن الطرف بتاعه، فبيشير برضو الحاجات اللي بتثبت ان الطرف بتاعي ما يقصدش اللي انت بتقوله ده، دفاعا عن طرفه. دفاعا، لا ماشي، دفاعا مش مشكله، اللي انا اقصده لا دفاعا عادي. انا انتبه كده، مش انا طالع بجيب فيديوهات عشان اثبت ان انا مش غلطان. مش هفضح حد اهو. بتكلم عن نفسي انا. بتكلم ان انا بطلع حاجه او بقول كلمه ستؤدي الى افساد قلبي ما بيني وبين شخص ثاني. على فكره لو انت خليت حد يكره حد، افساد في القلب. خلي بالك يعني اي حد بقى في الدنيا ايا كان ان شاء الله، ايا كان دينه، خلي بالك ايا كان دينه معايا. وبالتالي انا هدفي الاصلاح، والانسان مكرم. خلي بالك الفضح فيه اهانه. عشان كده ربنا قال ولقد كرمنا بني ادم. اللي بيفضح انسان بيتعدى الايه دي ويكفر بيها، دي مصيبه عند ربنا.
تمام، للاسف الوقت خلص. شكرا جدا يا دكتور احمد، واشكركم. نتقابل ان شاء الله الحلقه الجايه على ان خير. شاء الله باذن الله.